السلام عليكم. شنو ولك؟ السلام عليكم. شنو هسه صوتك؟ انت من ذوله؟ عليكم السلام، شو تريد؟ انت مو شقاوتي مال هاي المحلة؟ انا شقاوتي مال المحلة، شنو مو بعينك؟ لا بعيني. شو تريد؟ يلا احكي. اكو واحد هناك يوم يتحارش باختي. تحارش باختك. وانا شلون اتاكد بلا زحمة؟ هسه حلبس عباية وشو شلون حيصدمني. يلا عيني، توكل وانا حراقب من بعيد. هلا بالطير الحلو اللي تقدر انا شو يسوي عليك؟ تقول الله شو شنو طولانه؟ جيت كل ساعة شنو خشمك كبرت ايش حبيبتي؟ تقول الله شلون صارت؟ ضعفانه حبيبتي ايش بيك تحكي؟ عمري احكي ايش بيك؟ ادري لازم احكي كثير تحكي. ايش بيك حبيبتي؟ ادري وراك قدامي. لك كافي هنا وبس، تعال جاي. لك صار لك ساعة تحارش ببنات المحلة، اليوم اخذك بكله. بس خل احكي. تعال بس خل احكي. بس خل احكي. تحكي. بس خل احكي. يلا احكي. قلت تريد الدفتر. انا اخوها السبع. اخوها؟ والله لك تشاقى وياي اليوم بشدك بالمراية. بس خل احكي. ايش تحكي لك؟ لك اليوم والله اسف اسف اخوي. شلون تلعب علي؟ شلون تلعب علي؟ والله شلون؟ ليش تدنك؟ ليش تدنك؟ فلت البراغي. ليش تدنك؟ البراغي ما ترخى داس. لك باو عليك، لك تتحارش بهاي. اليوم اشدك بالسيباي، اليوم اسوجك مراية، لك اليوم اضرب بيك جزاء واقول. لك باو عليك. كامل لك انت تدنك، اليوم اموتك اليوم. شنو هي؟ اليوم اموتك اليوم. رنج انا قدامك. اليوم اسويك عمود واقول بيك. لك اليوم افشك، من هرجة. اقتله اقتله انا بتسحرك دمي. تعال تعال تعال.